Salam, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans cette nouvelle vidéo sur votre chaîne IMS Channel. Pour les étudiants, les meilleurs fouches IMS c'est une chaîne médicale qui donne des cours médicaux, des conseils, des astuces pour les étudiants en médecine. نكملوا مع la série اللي بديناها اللي elle est dédiée pour les étudiants admis en première année médecine. وراح نهضروا على الفيديو الاكثر دوموندي اللي بزاف كانوا باغينها وكانوا يقولوا لي سيتي كوا الروتين تاعي في البريمير اني ولا سيتي كوا البرنامج اللي كنت نتبعه في البريمير اني. على سقساوني هاد لا كيسيون باسكو على بالهم ولا كي ولا على بالهم باللي جيتي ماجور دو بروموسيون في البريمير اني. الحمد لله، وي الحمد لله يا ربي. جي يو 1667 في نهاية البريمير، يعني بين بروميي سيمستر والدوزيام، وكنت الاولى في لا برومو. اسكو هذا هدف يستحق؟ نو، بصح نهضروا ليه في فيديو اخرى. اسكو زعما اسكو تستحق باش لو بوت تاعنا تكون غير نكون ماجور دو بروموسيون؟ نو، ما تستاهلش كل كيل ده، ما تستاهلش بزاف تصرفات اللي يديروهم لي زيتوديون غير باش يكون الاول. بصح هذه صح نخلو لها موضوع اخر. راح نكملوا في الروتين اللي كنت نتبعه باش كنت ندي دي بون نوت في كاع لي موديول. هذه حاجه شابه، يعني باش الطالب ولا اصلا الطالب المسلم لازم يكون متفوق. فاش سي كوا لو بروغرام اللي تبعته؟ راح نهضروا على 3 بوين. سي كو كنت مجتهده جدا الحمد لله، اكيد توفيق من عند ربي. فلازم توجور الدعاء كنت مجتهده في الدعاء، كنت ندعي بزاف. سيتي انا بور موا ان اوبجيكتيف في البريمير، سيتي ان اوبجيكتيف. فكنت ندعي بزاف باش نكون ماجور دو بروموسيون، وكنت نقرا بزاف كنت ندير بزاف تاع لي زيفور. ثانيا جافي با دو كونيكسيون، يعني ما كانش عندي كونيكسيون في التليفون، ما كنتش نكونيكتي. و تروازيامون كنت نقرا يوميا كنت نقرا، ما كنتش نفوت نهار بلا ما نقرا. صح، نبداو باول بوين اللي هو الاجتهاد. يفو سافوار بلي ما كانش واحد فينا اللي يبغي الالم، باسكو الاجتهاد الم وحاجه تضر، وكاع نبغوا نريحو ونكونيكتيو ونرقدو. بصح اللي يبغي حاجه لازم له يجتهد، ولازم يخلصها الم ويخلصها تعب. صح، وتوجور كي تشوفوا واحد متفوق اكثر منكم ولا فايسكم في اي حاجه، عرفوا بلي هذاك الانسان راه خلصها، يعني خلصها تعب، راه دار دي زيفور اللي نتوما ما درتوهمش وفضلتوا الراحه في هذاك الوقت. ثانيا على لا كونيكسيون. دونك ما كانش عندي كونيكسيون معناتها ما كانش عندي تشتت، كنت نركز بزاف. وتاني ما كنتش نضيع وقتي، ما كانش عندي دي زالتيرناتيف. يعني كنت كي نجي من الكور من لونفي ندخل لا سيتي لا شامبر في لا سيتي يونيفرسيتير، نريح شويه 1 اور ولا حتى الاقصى 1 اور. ما كنتش نفوت لا تاكلوا كاع من بعد ديريكتومون نبدا نقرا، باسكو ما عنديش وقت اخر، ما عنديش اصلا شي ندير، اسمع نبدا نقرا. فهذه شوفها انا ورقتي الرابحه في هذاك العام، شوفها بلي حاجه شابه بزاف وربحتني وقت بزاف وتركيز كبير. ثالثا كنت نقرا يوميا. هذه راح نهضروا على البروغرام اللي كنت نتبعه. الوغ لا سيمين فيها 7 ايام، من الحد حتى الخميس كانوا عندنا لي كور في اللونفي في لافاك. فكنت ناسيستي، جي جامي غاتي ان كور، كنت ناسيستي توجور من 8 حتى 12. ميم لي بروف اللي ما كانوش يفهموا بيان كنت ناسيستي لهم. و لابري ميدي سا ديبون، كانت عندنا سيمانه بسيمانه. سيمانه يكون عندنا فيها لي تي دي اوبليغاتوار، وسيمانه ما يكونش عندنا فيها. صح، فاون فوا نكمل لي كور ولا تي دي ولا نولي لا شامبر في لا سيتي. كنت نقعد بيان سور كاع السيمانه في لا سيتي، والدار نروح لها في الويكاند. فاون فوا نولي، وكيما قلت لكم جافي با دو شوا، ما كانش عندي كاع كونيكسيون ولا. فكنت نريح او ماكسيموم 1 اور، من بعد نبدا نقرا غير بشويه، نعاود لي كور اللي درناهم هذاك النهار نفهمهم قدر الامكان. وبيسك ما كانش عندي كونيكسيون شغل كنت وسائل تقليديه، كانوا عندي بزاف كتب، كنت شاريه بزاف تاع لي ليفر في كل موديول، كنت شاريه زوج هكا، فكنت نفهم بيهم، نفهم لي ديتاي très bien. Bien sûr, you are not obliged to do the same thing. You are not obliged باش تشرو لي ليفر. You are not obliged باش تكونوا بلا كونيكسيون وكاع. بالعكس الكونيكسيون تعاون بزاف، ويوتيوب يعاونكم بزاف في لوطو فورماسيون، تفهموا très bien. كاين صوالح اللي كنت نحسب روحي اني فهمتهم، حتى كي كبرت عرفت بلي لا ما كنتش نفهم، وبلي الكتوبه ما وضحوليش زعما المفاهيم très bien.
اوكي. فهذه كان لو بروغرام من الحد حتى الاربعاء. الخميس كنت ناسيستي ونروح للدار ديريكتومون، وهذا كان نهار تاع راحه صح، بين نوصل عيانه وكاع ونقعد مع الدار، فما كنت ندير والو، ما كنتش نقرا. الى كثرت الى كنت اون روتار وكاع نعاود نكتب لو كور تاع اناتومي، باسكو اناتومي كانت تملي لينا وكانت تخف في الهضره تهضر بالخف، فكنت نكتب هكا دي نوت مخلطين وكاع، فكان لازم نعاود نكتبهم ريفورموليهم تري تري بيان، ونشوف من حمودي وندير دي شيما وكاع في لو كور، فكنت توجور نعاود نكتب هذاك لو كور. فالخميس كحد اقصى نعاود نكتب لو كور هذا مكان ولا ما ندير والو. الجمعه كان نهار شارجي ترو شارجي، كنت نعاود فيه صباح نوض بكري نعاود فيه الاناتومي نقرا الكور تاع هذيك لا سيمين تاع اللي درناها الخميس، ونعاود الاناتومي من الديبي من بروميي كور ونجيبها. غير برك ليكتور رابيد ماشي حاجه شغل ليكتور رابيد، نتفكر اسكو نتفكرها اسكو لا، بشويه هكا بشويه حتى نكمل كاع لي كور، باسكو لي تي ترو شارجي. كنت عارفه بلي في ليكزامان غادي تغبني، ما نلقاش روحي قاعده بيان وكمل ريفيزيش. الجمعه حشيه ماشي عاقله بلي كنت نقرا بزاف، هذه كنت صباح نقرا. كانت كاينه صاي لا بريباراسيون باش نروح لا سيتي السبت، بصح جو كنت نزيد نقرا مانيش متاكده. السبت صباح سيتي لا سيتي الطريق نوجد نروح نلقى لا شامبر، لازم نعاود نكملها، لازم لها كلين اب وكاع. كي نكمل مع لا شامبر كنت نقرا شمونس بيوشيمي، بيوشيمي كنت دايرتها بالسبت، وكنت دايره كي نكمل بيوشيمي باسكو كان تاني شارجي نروح باش نريفيزي نحضر لي كور تاع الحد، ماشي نحضرهم حاجه كبيره بصح نشوف شنو غادي نديرو الحد، سورتو فيزيو كاع اش غادي نديرو هكا باش غدوه كي نروح شغل فاهمه شويه. هذا ما كان سيتي با ان بروغرام شارجي و سيتي با ان بروغرام ليجي، ما كنت نقرا يوميا، كنت حاسه روحي عاطيه الجسم الراحه الكافيه الحمد لله. كنت نرقد بكري، نرقد 10 وثاني كنت نوض بكري، وهذه نشوفها انا حاجه صحيه زعما الحمد لله. ديجا بارك الله لامتي في بكورها، فكنت نوض بكري عادي جدا، ما كنتش حاسه روحي كاع مقصره مع روحي الحمد لله. بصح لاكلي سيتي كيما قلت لكم الدعاء والاجتهاد بزاف والكونيكسيون. طون كونيكسيون الا كاين صح اللي ما غاديش تكون عنده ما يقدش يخلصها، ولا هذه حاجه شابه ممكن لا طغيتكم، واللي لا غادي تكون عنده الكونيكسيون اسيو تنقصوا او ماكسيموم. بصح اون فوا تدخلوا في دوامه التشتت هذه تولي تجيكم نورمال، ما تقراش وتجيكم عادي، وتفوتوا لي كور وتجيكم عادي، وما تاسيستيوش وتجيكم عادي، وما تردوش بكري وتجيكم عادي، كل شيء يولي بالكم عادي. وهي لا ماشي عادي، من بريمير اني لازم تكون عندكم هذيك لا ديسيبلين، باسكو راكم داخلين هكا اون اكسبيريونس جديده، عالم جديد، عالم الطب. من الاولى لازم تكونوا متفوقين. ومع هذا ما كنت افونسي كاين البروغرام جونغ كنت توجور اون روتار باسكو لي كور بزاف. هذه هي البروغرام اللي ترو شارجي و امبوسيبل في النهار نريفيزي 8 كور ولا 4 كور امبوسيبل. فلي فاكونس كانت الفرصه الذهبيه للغاتراباج باش نغاترابي كاع هذاك لو روتار. Et voilà, لحقنا la fin de la vidéo. J'espère que ça vous a plu. En fait, عطيتكم كاع العصارة. حاليا بيان سور كاع الروتين تبدلت، بصح فوالا اللي خاصه تاع كان خاصه مثال على روتين تاع وحده خباشه. فوالا هذا هو. Voilà, si vous avez autre question, n'hésitez pas à les poser dans les commentaires, ou bien sûr don't hesitate to share the video with your friends, and bye bye.